عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنبداو أول درس في الفرنسية، واخا ماشي هو اللي خاصنا نبداو به، ولكن على العموم حتى هو راه التلاميذ في هاد اللحظة راهم تيخدموه في القسم. نبداو الدرس ديالنا. دونك لا لوسون دوجوردي سي لا غرامير لا كوز. Cette leçon est réalisée par Redouane Boujmaoui. Donc on passe à la scène. On regarde, donc j'observe. On a la cause. فين غادي نتكلموا على la cause غنتكلموا على la conséquence. La cause هي السبب. مفهوم؟ و la conséquence هي النتيجة. يعني أي حاجة أي سبب تعطينا واحد النتيجة، وأي نتيجة راها كاين واحد السبب اللي سببها باش وقعت. Donc on regarde la règle, la conséquence plus car plus la cause. يعني الجملة الأولى خاصها تكون فيها la conséquence، تكون نتيجة، وتنكتبو car وتنكتبو من بعد الجملة الثانية اللي فيها la cause اللي هي السبب. On va voir un exemple. Il y a beaucoup de monde au théâtre car le spectacle est vraiment bien. On explique la phrase. Il y a beaucoup de monde كاين بزاف ديال الناس au théâtre المسرح. ما تنساوش ديروا شي دفتر اللي تبداو تقيدوا فيه الكلمات اللي جداد، تقيدهم وقف الفيديو، قيد الكلمه في الشرح ديالها باش تعقل عليها بحال الديكسيونير ديالك. دونك il y a beaucoup de monde au théâtre. وخاص ديما تقرا الجملتين معا، تقرا الجمله الاولى والثانيه. راه ماشي تقول دابا راه هادي هي سميتو، تقراهم حتى تعرف شكون السبب شكون النتيجه. لو سبيكتاكل يعني العرض المسرحي اي فريمون بيان. لو سبيكتاكل هو العرض فريمون كان مزيان بزاف، فريمون بيان. اذا هنا il y a beaucoup de monde au théâtre، هذه راه نتيجه. النتيجه ديال اش؟ ديال ان العرض كان مزيان. دونك هذاك الشيء علاش درنا لا كونسيكونس هي الاولى، النتيجه الى شفنا، وكتبنا كار وكتبنا لو سبيكتاكل. مفهوم؟ ونردو البال هنا راه مينيسكول، ال راه مينيسكول، وهنا راه تنبداو ماجيسكول. مفهوم؟ هنا بالنسبه للكار غادي نشوفو راه ممكن نستعملو فيها بلاصتها باسكو، ممكن نستعملو كذلك بويسكو، وكاين دوطخ تيرم اللي ممكن نستعملوهم، ولكن هاد الثلاثه هما اللي تنستعملو بزاف بالنسبه للابتدائيين. وكاينه كوم غادي نخليوها حتى للاخر ونشرحوه. هادو اللي استعملت صحيح. هنا كتبت كار il y a beaucoup de monde au théâtre car le spectacle est vraiment bien، صحيحه. كتبت il y a beaucoup de monde au théâtre وكتبت باسكو بلاصه كار هنا حتى هي صحيحه. وإلا كتبت ثاني بويسكو بلاصتها حتى هي صحيحه. اللي استعملت فيهم راها صحيحه. مزيان. اون باس على دوزيام فراز. لو سكولتور اللي هو النحات، يعني اللي تينحت الخشب ولا القبص ولا مثلا شي حاجه مثلا الصخر. دونك لو سكولتور، لو فيرب سكولتي، بي ايت اون لتر muette. دونك لو سكولتور اي كونتون، سعيد فرحان، باسكيل a vendu، le verbe vendre باع beaucoup de statues ديال التماثيل، مثلا le statue de la liberté، تمثال الحرية. donc il a vendu beaucoup de statues، باع بزاف ديال لي ستاتيو. هذا هو السبب ولا النتيجة؟ هذا سبب، والنتيجة اللي كانت بعد هذا السبب انه باع بزاف انه فرحان. دونك il est content. حتى هنا بلاصة باسكو ممكن نستعملو كار، ممكن نكتبو كار وممكن نكتبو بويسكو، وغادي نديرو بويسكيل، وما نساوش هنا مينيسكول ونديرو هنا لابوستروف، ما نساوش هاد لابوستروف اللي هنا. On passe à la deuxième phrase. Il ne va pas à la plage، ما مشاش للبحر للشاطئ، عفوا للشاطئ لا بلاج. Il ne va pas à la plage. Il est malade، ما مشاش للبحر، هذه راها نتيجه. ما مشاش عفوا لابلاج اللي هو الشاطئ. وهنا علاش، شنو السبب علاش ما مشاش؟ لي مالاد، هو حيت راه مريض مالاد. دونك هنا كتبنا بويسكيل
ونقدروا نكتبوا باسكيل ونقدروا نكتبوا كار إلي مالاد. عندنا الاختيار بيناتهم. باش نلاحظوا كار و باسكو و بويسكو ديما قبل منهم لا كونسيكونس، ديما قبل منهم لا كونسيكونس تيكونوا في الوسط. وممكن تكتبوا في هذه الجمل غادي نشوفوا ممكن تكون حتى في الاول، ولكن تجي الاخرى من بعد منه تنديروا لا فيرغول. مزيان، غادي نمشيو دابا كوم. بالنسبه لكم ديما في الاول توجور او ديبي. دونك كوم بلس لا كوز بلس لا كونسيكونس، ديما تيتبع السبب وعاد تيتبع النتيجه. كوم لو ساك اي لوغ، sac lourd هي ثقيل. il prend le verbe prendre خدا ان تاكسي. هذاك الشيء. اذا علاش هو خدا الطاكسي؟ علاش ركب في الطاكسي؟ prend un taxi يعني ركب في الطاكسي. pourquoi il a pris un taxi؟ parce que son sac est lourd، ما قدرش يهز الساك ديالو، هذا سبب وهذه نتيجه. donc on passe au premier exercice. donc faire pause à la vidéo et répondrez aux questions au premier exercice. donc exprime la cause. جاوبوا عليه ومن بعد رجعوا شوفوا صحيح وقلبوا، ماشي تبقاو تعتمدوا دائما على شي تندير. استعملوا الديكسيونير، قلبوا على الكلمات حتى لما فهمتوهمش راه حنا كنشرحوهم في نفس الوقت. exprime le verbe exprimer. donc exprime هي عبر. exprime la cause نعبروا على لا كوز، عبر عن السبب. هنا ما عطاوناش اش غادي نستعملوا لي تيرم، حنا عرفناهم في الجور سيرف. دونك هنا شكون اللي تيكون دائما في الاول؟ تيكون غادي نشوفوا كوم ونشوفوا الشرح ديال الجمله. لو ديريكتور اللي هو المدير اي اوكوبي، مشغول. المدير مشغول. il ne peut vous recevoir، ما يقدرش. peut le verbe pouvoir يقدر. il ne peut vous recevoir، ما يقدرش يستقبلكم ولا يستقبلك. recevoir هي استقبال. donc le directeur est occupé. هذا شنو هو سبب؟ علاش؟ حيت النتيجه ديالو شنو؟ ما غاديش يستقبلنا المدير. donc il ne peut vous recevoir. donc le directeur est occupé. هذا سبب. غادي نشوفوه في الجواب ديالنا. la réponse comme le directeur est occupé, il ne peut vous recevoir. recevoir هو يستقبل. le verbe recevoir. Zakia, on passe à la deuxième phrase. Zakia parle bien de ce livre. Zakia تتكلم parle bien يعني beaucoup بزاف de ce livre على هذا الكتاب. شي كتاب عندها تتكلم عليه بزاف. elle c'est qui؟ elle c'est زكية. حيت ميمكنش نعاودو نكتبوها مرة أخرى، غادي يكون تكرار. في التكرار إلا عاودتي الاسم راه تيتعتبر تا هو خطأ. دونك elle هي زكية. elle aime beaucoup. هنا تلاحظوا elle apostrophe قبل لو فيرب. هاد elle راه هي لو ليفر. هاد سو ليفر تتعوض تا هي ضمير هنا. دونك elle remplace le livre. elle aime le verbe aimer تحب beaucoup. شكون اللي تتحب بزاف؟ تتحب هاد لو ليفر. دونك زكية parle bien de ce livre. هادي النتيجة. النتيجة ديالاش؟ ديال داك لو ليفر اللي عزيز عليها. السبب شنو هو؟ علاش تتكلم لينا عليه بزاف؟ السبب هو انه عزيز عليها بزاف هذاك الليفر. دونك هنا نقدروا نكتبوا كار، نقدروا نكتبوا باسكو، نقدروا نكتبوا بويسكو. ولكن الا كتبنا باسكو ولا بويسكو خاصنا نديروا نحيدوا او الكو ونديروا apostrophe. مزيان. on regarde la réponse. donc Zakia parle bien de ce livre car elle aime beaucoup. on passe à la phrase C, la troisième phrase. le professeur ou bien le maître, l'ustad, te récompense. غادي يجازيك واحد الجزاء. علاش؟ tu as réussi ton contrôle. يعني le contrôle ou bien l'examen ou bien l'évaluation. نجحتي نجحت ولا نجحتي في الامتحان ديالك، يعني جبتي نقطة مزيانة. يعني الأستاذ، إذا حنا الأستاذ تو ريكومبونس. دونك سي اون كونسيكونس. هادي النتيجة ديال اش؟ هاد النتيجة ديال
هذا السبب اللي هو انك جبتي نقطة مزيانة ولا نجحتي في هذا الامتحان. دونك ici واش غادي نستعملو كوم، ما غاديش نستعملو كوم، غنستعملو كار باسكو ou bien puisque. Donc le professeur te récompense parce que tu as réussi ton contrôle. Réussir ou النجاح. Le verbe réussir, c'est un verbe du deuxième groupe. On passe. Deuxième exercice, relie les phrases suivantes en exprimant la cause en utilisant l'expression entre parenthèses. وقف وخدم هاد التمرين ومن بعد شوف تصحيح. On explique. شرحو. relie هنا relie le verbe lier. relie يعني ربط، يعني ربط بين الجمل، يعني ماشي relie هنا يعاود قرا. C'est le verbe lier هي ربط. Les phrases suivantes الجمل التالية يعني هاد الجمل ديالنا هنا en exprimant le verbe exprimer. عقلها ولا exprimer كنستعملو بزاف. exprime la cause. En exprimant la cause باش نعبرو على la cause اللي هو السبب. Et en utilisant l'expression entre parenthèses. ونستعملو l'expression يعني هنا العبارة اللي بين قوسين entre parenthèses. La première phrase on va utiliser comme. Donc on va expliquer la phrase. Vous avez déjà répondu à la question. نتوما راه جاوبتو قبل على التمرين باش نشوفوا واش فهمتو ولا لا. Elle est inattentif. inattentif هنا تنلاحظو هنا préfixe. attentif هي حذر ولا منتبه. inattentif غير حذر ولا غير منتبه، هو ما منتبهش. Elle a commis le verbe commettre ارتكب. passé composé. Elle a commis beaucoup d'erreurs. ارتكب بزاف les erreurs هما les fautes هما الأخطاء. إذا الجملة مفهومة. Donc نمشيو لا réponse. Comme elle est inattentif, donc plus cause plus conséquence. السبب أنه غير حذر، هذاك الشيء علاش راه ارتكب بزاف ديال الأخطاء. النتيجة كانت أنه بزاف ديال الأخطاء مثلا في شي تمرين ولا في شي. On passe à la deuxième phrase. Il fait beau. Il fait beau يعني الجو زوين. Il fait beau. Je vais sortir. غادي نخرج. Je vais sortir. Toujours si on a deux verbes, le premier se conjugue et le deuxième à l'infinitif. إلا كان عندنا جوج ديال لي فيرب، الأول راه تيتصرف والثاني راه تيكون في الانفينيتيف. هذه قاعدة في اللغة الفرنسية. Donc il fait beau. Je vais sortir. On va utiliser car. On va نستعملو car. On passe à la réponse. Donc je vais sortir car il fait beau. هنا خاص الجملة الأولى وردوا البال. حتى هنايا عاود نرجعوا لهنا وشوفوا معايا فاش استعملنا كوم. كوم هنا السي راه كانت مينيسكول، هنا راه الجملة دائما تتبدا ماجيسكول. وهنا اي هادي راه الأولانية عقلوا على شوف مزيان. هادي راه الأغلبية ديال الكلام تيكتبوهم ليا، تيكتبوهم في الامتحانات يكتب لك ال خطأ. راه الأولى شوف راه قصيرة والثانية راه طويلة، راه كاين واحد شوية د الفرق بيناتهم مزيان. دونك كملاحظة هنا اي راه ما بقاتش ماجيسكول حيت ولات في وسط الجملة راه كتبنا مينيسكول. هذا راه تعتبر خطأ. ومن بعد ديما في كوم تتكون عندنا بين لي فراز لا بروميير فراز ولا دوزيام فراز اون فيرغول، عندنا واحد الفاصلة. ومن بعد لا فيرغول راه لاحظوا ثاني هنا راه كانت اي ماجيسكول راه ولات مينيسكول. هادشي راه من النقاط اللي تيتحيدوا في التصحيح. ولو بوان على فان حتى هو ما تستاهلوش به. راه لا بونكتواسيون راه عندها ولا ماجيسكول راه حتى هما محسوبين في التصحيح. كل حاجة عندها النقطة ديالها في نفس الجملة. مزيان. حتى هنا نفس الشيء. إلا شفتو هنا جو في سورتيغ راه بقات هي نيت حيت هي الجملة الأولى. كار وبعد منها هنا إل راه ولات إي مينيسكول. إلا كتبتيها ماجيسكول تعتبر خطأ. نوبلي با لو بوان. وهنا ما خاصناش ندير لو بوان حيت راه ولات كار قاصدين الجمل. On passe à l'autre phrase. Tu as réussi ton contrôle. On a déjà vu le contrôle. Le contrôle ou l'examen ou l'évaluation. Tu as réussi. نجحتي في لو كونترول ديالك. راه نفس الجملة اللي دازت قبل، غير بغيت نشوف واش باقيين غادي تكتبوها صحيحة ولا نسيتوها. وفي نفس الوقت نستافدوا من الكلمات اللي كاينين. لو كونترول نعقلوا عليها
Ou la récompense, هو الجزاء. Donc le professeur te récompense. Donc le professeur, on va distinguer le parce que. Donc le professeur te récompense parce que tu as réussi ton contrôle. On passe à l'autre phrase. La pluie tombe. الأمطار تهطل. tombe يتساقط. La pluie. Le match, المباراة, sera le futur, le verbe être au futur, annulé. والماتش غادي يتلغى. إذا هنا لا بلوي هي السبب ولو ماتش غادي يتأجل هو النتيجة. وغادي نستعملو puisque on regarde la réponse. Donc le match sera annulé puisque la pluie tombe. مثلا في مباراة إلا كانت الشتا مجهدة بزاف راه الماتش غادي يتأجل مرة أخرى. On passe au troisième exercice. Donc, pour faire pause, وقفوا الفيديو وجاوبوا عليه. Relis les phrases. Donc, relis هنا هي ربطوا الجمل. Relis les phrases suivantes en utilisant correctement une expression عبارة ديال la cause. راه في الكلمات عاود الفيديو تفرج فيه مرة أخرى وتفرج فيه مرة أخرى واستفد من الكلمات. عاود راه شتا تطيح قطرة يعني تاخذ كلمة كلمة ما تطيحش بالسطولة. دونك غادي تستافد من الكلمات وهذاك اللونجاج هذاك الباجاج هذوك الكلمات راه غادي تعقل عليهم وفي الامتحان غادي يساعدوك ولا في الفروض غتولي تفهم. مزيان نكملوا اون تيرمين نوتر اكزرسيس. دونك مفهوم السؤال. دونك جاوبوا عليه ومن بعد تشوفوا التصحيح. Il n'est pas venu. Il n'est pas venu اللي ما جاش. Sa voiture السيارة ديالو est tombée وقعت ولا طاحت اون بان يعني في عطل يعني خسرات. اذا هنا ما عطاوناش اش اللي غادي نستعملو. استعملت كوم راه غادي نكتبها في الاول وندير السبب بعد النتيجه. درت باسكو ولا كار ولا بويسكو راه غادي ندير في الاول النتيجه اللي هي لا كونسيكونس وندير السبب من بعد. شوفوا شنو هنا راه خلوا لك الاختيار انت غادي تختار اللي عجبك. Elle n'est pas venue parce que sa voiture est tombée en panne. ما جاش حيت السيارة. شنو السبب؟ حيت السيارة ديالو خسرات. إذا هنا ممكن نكتبو كار ممكن نكتبو بويسكو. وإلا بدينا بكوم خاص هاد الجملة تولي هي الأخرانية وتولي هاد الجملة هي الأولانية. وهنا نديرو كوم. دونك كوم sa voiture est tombée en panne ونديرو فيرغول وتولي هنا مينيسكول. Elle n'est pas venue. On passe à l'autre phrase. Pardon. L'élève n'a pas fini son devoir. التلميذ ما كملش n'a pas fini son devoir. الواجب ديالو. Il c'est qui? C'est l'élève. هو l'élève. حيت ديما في الجملة الثانية تنعوضوه بان برونون بيرسونيل سوجي. A perdu. perdu هي فقد وهنا المعنى ديالها هي ضيع ماشي فقد. a perdu beaucoup de temps. ضيع بزاف ديال الوقت. لو طون هو الوقت. دونك هنا السبب شنو هو؟ il a perdu beaucoup de temps. هذا هو السبب. والنتيجة اش كانت؟ l'élève n'a pas fini son devoir. النتيجة كانت انه التلميذ ما كملش الامتحان ديالو ولا الواجب ديالو. دونك on regarde la réponse. Donc l'élève n'a pas fini son devoir car il a perdu beaucoup de temps. نقدروا كيما قلنا ندير هنا باسكو ولا بويسكو ولا درنا كوم هنا في الاول خاص هاد الجمله تولي هي الثانيه اللي هي النتيجه والسبب يولي هو الاول. كوم il a perdu beaucoup de temps فيرغول l'élève. ولكن هنا خاصنا ما نديروش il. فإلا درنا كوم خاص هنا هاد il غادي نشوفها في المثال. واحد المثال غادي يجي من بعد. هاد il ما غاديش نكتب هنا il. ما غاديش نكتب il. خاطئ. غنكتب بلاصتها l'élève. وفي الجملة الثانية هي اللي نكتب فيها il. ما نكتبش l'élève. حيت ديما تنبداو باسم ما تنبداوش بضمير. مفهوم؟ دونك comme l'élève a perdu beaucoup de temps virgule l'élève هنا غادي نكتبو بلاصتها il n'est pas fini son devoir. غادي يجي واحد المثال من بعد وغادي نشرحو مزيان وغادي تفهمو هذا المثال هذا الا ما فهمتوش مزيان دابا.
On passe à l'autre phrase. Il a beaucoup plu. Il a beaucoup plu. Plu, c'est le verbe pleuvoir. يعني المطر. تمطر. Il a beaucoup plu, c'est un verbe impersonnel, le verbe pleuvoir. تيتصرف فقط في il. ما كاين لا جو لا tu لا حتى شي حاجة أخرى. كاين غير في il. Il a beaucoup plu. الشتا طاحت بزاف. La récolte اللي هي المحصول ديال اللي غادي نحصدو في آخر السنة مثلا اللي غادي نجنيو. La récolte sera bonne في الفيتور هنا. لا ريكولت غادي تكون في المستقبل يعني في الاخر ديال فاش غادي نجنيو فاش غادي نحصلوا المحصول. لا ريكولت سوغا بون سيت اني غادي يكون المحصول مزيان هذا العام. مفهومه الجمله. اذا السبب شنو هو بوكو دو بلوي. الى بوكو دو بلوي كاين الشتا بزاف دونك المحصول غادي يكون عندنا جيد هذه السنه. هذه النتيجه ديال اش ديال هذا السبب. On passe à la réponse. Donc la récolte sera bonne cette année puisqu'il a beaucoup plu. هنا ممكن نستعملو car ممكن نستعملو parce que. والجملة هذا النتيجة وهذا السبب. وإلا استعملنا comme غنكتبو comme ونستعملو il a beaucoup plu هنايا ومن بعد نجيبو هاد الجملة هادي هنايا وغادي نقراو الجملة comme il a beaucoup plu virgule la récolte sera bonne cette année. وما نساوش هنايا نديرو هاد ال minuscule. On passe à l'autre phrase. Elle est arrivée en retard. Elle a raté le train. Elle est arrivée en retard. وصل en retard معطل en retard معطل. Elle a raté يعني مشى عليه le train. raté le train. مزيان. إذا هنا il est arrivé en retard هذا راه سبب والنتيجة أن التران مشى عليه. شوفوا la réponse. Donc il a raté le train parce qu'il est arrivé en retard. On a que rahidna la E parce qu'on a deux voyelles. On en met apostrophe. Donc on peut remplacer parce que par car ou bien puisque. ولا بغينا نبداو بكم غنقولو comme نجيبو هاد الجملة هي الأولى. Comme elle est arrivée en retard, elle a raté le train. À la fin, point, et on n'oublie pas la virgule, et on n'oublie pas que I sera ici minuscule. On passe à l'autre phrase. Il a pris un taxi, il pleuvait. خدا taxi, يعني ركب في التاكسي. Il pleuvait, le verbe pleuvoir. Le verbe pleuvoir, هو اللي شفناه هنايا plus. هنا راه في الباسي كومبوزي وهنا راه في l'imparfait. Donc il pleuvait. إذا شنو هنا il a pris un taxi. هذه راه النتيجة ديال هاد النتيجة ديال هاد السبب أن الشتا بدات تطيح ما بغاش يفزق مثلا خاف يمرض ولا شي حاجة. Donc on passe à la réponse. Donc il a pris un taxi puisqu'il pleuvait ou bien car il pleuvait ou bien parce qu'il pleuvait. وإلا درنا comme هنا نقولو comme il pleuvait virgule il a pris un taxi. On passe à l'autre exercice. نتمنى نكون ما طولتش عليكم حيت قد ما خدمتو التمارين بزاف غادي تضبطوا الحاجه مزيان يعني مره اخرى ما باقيش غادي تعاود يبقى لك مشكل في الدرس. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. نشوفوا اخر تمرين. L'exercice 4 exprime la cause dans les phrases en employant. هنا employant راه synonyme de utiliser يعني مرادف ديال utiliser يعني استعمل. En employant comme هنا حددوا لي بالضبط اش غادي نستعمل غير كوم بوحدها فقط. مزيان. اون باس وقفوا وخدموا الفيديو هذا التمرين عندكم ومن بعد رجعوا وشوفوا التصحيح. بشير est fatigué. بشير عيان. Il a beaucoup couru. Couru c'est le verbe courir au passé composé. حيت جرى بزاف. شكون هو اللي جرى بزاف؟ إيل. شكون هو هاد إيل؟ راه هو البشير.
ولكن حنا غادي نستعملو كوم. إذا هنا فين هو السبب؟ السبب هو هنا إلا بوكو كورو، جرى بزاف، والنتيجة اش كانت؟ أنه عيا ولا هي نعيا، اللي فاتيغي. دونك كوم بشير اي فاتيغي إلا بوكو كورو. باش تلاحظوا هنا ردوا معايا البال. دونك كوم بشير اي فاتيغي إلا بوكو كورو. دونك هنا بشير راه فاتيغي، وهنا راه هنا عفوا راه وقع خطأ التسميح. غادي نقولو كوم إلا بوكو كورو، وهنا خاصنا نديرو إيل، وهنا غتبقى بشير. وهاد الجملة هادي التسميح هي اللي غادي تجي تولي هنا، وهادي هي اللي غادي تجي بلاصتها هنا. وغادي نقراوها بشير كوم بشير a beaucoup couru, virgule, il est fatigué. استسمع على هذا الخطأ، راه بكثرة هذا الشيء راه تيبان ساهل أن مثلا توجدو، ولكن راه تقريبا وجدتو ما بين 4 حتى ل 6 السوايع ديال الخدمة باش نوجد هادشي. يعني راه ماشي ساهل أنك توجد. ممكن تشرح درس بسهولة في السبورة، ولكن باش توجدو في هكا راه ما ساهلش، تيطلب بزاف د الوقت وبزاف ديال الخدمة. واستسمع على هذا الخطأ. Donc, on passe à l'autre phrase. J'ai peur de l'obscurité. L'obscurité, هو الظلام. J'ai peur. Peur هي أخاف. J'ai peur تنخاف. De l'obscurité من الظلام. Je n'ose pas. ما نقدرش. Je peux pas. نقدروا نعوضو ose pouvoir. Je n'ose pas sortir. ما نقدرش نخرج la nuit بالليل. On regarde, on chauffe la réponse. Comme j'ai peur de l'obscurité, شنو هو السبب؟ السبب هو l'obscurité. Donc je n'ose pas sortir la nuit. هنا اش تلاحظوا؟ شوفوا مزيان، هنا راه جي ولات مينيسكول، وحتى هنايا جي راه ولات مينيسكول، الا كتبتي ماجيسكول راه خطأ، وهنا فيرغول. On n'oublie pas le point à la fin. إذن هادشي ردو مع البال، هاد 3 الحوايج، هادي وهادي وهادي. On passe. Hamid a beaucoup de travail. Point. Je vais lui donner un coup de main. Un coup de main. Hamid a beaucoup de travail. Hamid عنده بزاف ديال الخدمة. A beaucoup de travail. Donc je vais lui donner. Je vais غادي. Lui c'est qui? C'est Hamid. هو حميد. مزيان. Je vais lui donner un coup de main. غادي نعطيه واحد اليد المساعدة، يعني غادي نعاونو. يعني أنا غادي نعاون حميد. إذا أشنو هو السبب هنا؟ السبب هو أن حميد عنده بزاف ديال الخدمة. النتيجة اش كانت؟ بأنني غادي نمشي نساعدو. On passe à la réponse. Comme Hamid a beaucoup de travail, virgule, je vais lui donner un coup de main. Celui qui est là, هو أننا زدنا هنا virgule, والجي ولات minuscule. On passe à l'autre phrase. Samira n'a pas beaucoup d'appétit maintenant. Samira ما عندهاش بزاف ديال لابيتي. لابيتي هي الشهية، ما قادراش تاكل. maintenant يعني في هاد اللحظة. Elle, c'est qui? C'est Samira. Elle, شكون هي؟ هي سميرة. Elle a grignoté يعني قرمشات، يعني بدات تقرمش، يعني تاكل شي حاجة خفيفة. grignoter des biscottes يعني دي بسكوي بيمو. juste avant le repas. قبل juste avant يعني avant هي قبل، juste avant يعني قبل بالضبط. le repas يعني من الوجبة، تقدر وجبة العشاء ولا وجبة الغداء ولا الفطور. دونك مفهوم هنا. إذا هنا سميرة n'a pas beaucoup d'appétit. هادي راه نتيجة ديال اش؟ هاد النتيجة ديال واحد السبب. شنو هو السبب؟ هو أن سميرة كلات شي حاجة قبل من الوجبة، وداكشي علاش ما بقاتش عندها الشهية.
On passe à la réponse. Comme Samira a grignoté des biscottes juste avant le repas, elle n'a pas beaucoup d'appétit maintenant. ردوا البال مزيان مع هذا المثال هذا بحالو تيتعطى في الامتحانات وتيدوخوا التلاميذ. لاحظوا هنا بأن سميرة راه كانت في الجملة الأولى، وهنايا عوضناها بإلها الجملة الأولى راه هي هذه. سميرة n'a pas beaucoup d'appétit maintenant. شاش ولات إل عوضنا سميرة هنا عوضناها هنا بإل. Il n'a pas beaucoup d'appétit maintenant. وفي الجملة الثانية اللي كانت فيها elle عفوا ماشي il راه elle féminin. Elle اللي كانت هنا elle a grignoté des biscottes juste avant le repas كانت هي الثانية وكانت فيها elle. ما يمكنش نبداو بال غنبداو بسميرة. عوضناها بسميرة. هاهي سميرة a grignoté des biscottes juste avant le repas. هذا هو السبب. وفي الثانية عوضنا سميرة حتى هي حيت هي ولات هي النتيجة عوضناها بأهل. Donc comme Samira a grignoté des biscottes juste avant le repas, elle n'a pas beaucoup d'appétit maintenant. فهمنا؟ وردوا البال هنا minuscule ولا فيرغول وهنا كيما قلنا ردوا البال مع هادو. ما عمر الجملة تتبدا بضمير والاسم يجي بعد منها. On passe à l'autre phrase. Ma sœur a beaucoup de jouets. الأخت ديالي ما سور ديالي أختي a beaucoup de jouets عندها بزاف ديال الألعاب. Elle c'est qui? C'est ma sœur. C'est ma sœur. Elle aimerait bien en offrir aux enfants de l'association بيتي. عزيز عليها تعطيهم offrir هي donner تعطيهم ولا توهبهم المهم تعطيهم aux enfants الأطفال de l'association. l'association هي الجمعية وسميتها بيتي جمعية بيتي. l'association بيتي. إذا هنا شنو السبب؟ السبب هو أن الأخت ديالي عندها بزاف ديال لي جوي ما سوغا بوكو دو جوي والنتيجة أنها بغات تبرع بهم ولا بغات تعطيهم l'association الأطفال ديال الجمعية ديال l'association بيتي. Donc comme ma sœur a beaucoup de jouets, elle aimerait bien en offrir aux enfants de l'association بيتي. هنا ردوا البال دائما تنعاودو نأكد virgule au minuscule. On passe à l'autre phrase. Nous nous sommes mis à l'ombre. Nous nous sommes يعني حنا مي يعني جلسنا مثلا ولا مشينا توضعنا يعني جلسنا à l'ombre. l'ombre هو الظل. مشينا جلسنا في الظل. Le soleil الشمس était كانت brûlant يعني لو سولاي برولون يعني كانت الشمس محرقة. إذا شنو السبب هنا؟ السبب أن الشمس كانت محرقة والنتيجة هو أننا مشينا جلسنا حيدنا من الشمس ومشينا جلسنا في الظل. Comme le soleil était brûlant, virgule, nous nous sommes mis à l'ombre. Donc هنا N majuscule راه ولات minuscule et la virgule. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس. ميرسي دو فوتر اتونسيون et à la prochaine leçon غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس اللي هو مرتبط بالليكسيك à cause de و grâce à. ونتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس وسمحوا لي الا درت شي خطا ولا شي حاجه راه عن غير قصد. وواحد المثال تيقول bien faire et laisser dire. دير مزيان وما شغلكش اش بغا يقولوا يعني ديما خدم على راسك وخدم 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 وبون كوراج. ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.